سانتياغو سولاري مدربا لريال مدريد، هيدا الامر اللي عم يتم مناقشته باوساط المدريديستا لتولي المدرب الارجنتيني قياده ريال مدريد بمونديال الانديه. كتار من الجيل الحالي ممكن بيعرفوا سانتياغو سولاري المدرب اللي قاد ريال مدريد لفتره 6 اشهر بين 2018 و2019 واحرز معه كاس العالم للانديه وخاض معه 32 مباراة. ريال مدريد حقق الانتصار فيها ب 22 مباراة، 8 هزائم وتعادلين. سولاري أهم اكتشاف كان له هو فينيسيوس جونيور، لأنه أول المدربين اللي أعطوا الفرصة للنجم البرازيلي كان سولاري. بيعتمد على 4-3-3 وأمرار تتحول إلى 4-2-3-1. محب اللعب السريع، الكرة تمرر للأمام والضغط الكبير بعد فقدان الكرة. اما الجيل القديم فهو بطبيعه الحال بيتذكر اللاعب الجنتل بارض الملعب، اللاعب اللي مارس كره القدم بالشوكه والسكينه. سولاري واحد من نجوم ريال مدريد بين 2000 و2005، احرز دوري الابطال، كاس العالم للانديه، الدوري الاسباني وكل الالقاب الممكنه، وخاض اكثر من 250 مباراه بصفوف ريال. سانتياغو اعتقد راح يقود ريال مدريد لفتره شهر واحد، ومن بعدها بيكون وصل تشابي الونسو لقيادة المدريديستا بمرحلة جديدة.